Assalamu alaikum khawti khawatati. Bon, aujourd'hui, راح نديرو la troisième méthode qui s'appelle la méthode de point fixe. Ok. C'est quoi la méthode de point fixe? C'est une méthode, comme les deux d'autres méthodes. Donc, elle est différente un peu. Bon, elle est très très facile pour calculer les solutions, pour trouver la solution, mais elle est, comment? Elle est un peu difficile pour trouver la forme la forme itérative. D'accord, trouver la forme itérative. هذه شوية صعيب. Bon, mais les profs ils me donnent comme le signe باش تلقاوها تسمى ما عرفتش تكون un gros problème. Bon, نبداو بلي كونديسيون. لي كونديسيون اللي نعرفوهم بوغ هاد لي كونديسيون راح يكونوا باش نبينوا بلي كاين حل موجود entre دو فالور. بون ماشي شرط يكونوا توجور 0 1. انا درت اكزومبل لا سوليسيون تكون اونتر 0 و 1. اوكي، تقدر تلقاها اونتر 3 اي 4 5 اي 6. المهم شغل نقص الانترفال تاعك. حنا عندنا ار عندها اون سوليسيون في ار. اوكي، لا فونكسيون تاعي عندها سوليسيون في ار، بصح انا سيت شغل ريجمتها، شغل نقصت شويه باش تجيني سهله نعرف ابي بي راني ندور ابي نافونسي. باسكو هاد لي ميثود بون بور لا ميثود دو بوين فيكس، لا ميثود دو ديكوتومي توجور تسحق الانترفال. توجور لازم يكون عندك ان انترفال. D'accord? Mais pour la méthode de la séquence et la méthode de Newton, il fallait juste pas تعرف le point اللي يكون قريب شوية la solution تاعك وخلاص. D'accord? صح. La première condition اللي هي f de a. Bon, يكون عندك un intervalle donné i de valeur a et b. f de x égale à 0. D'accord? في هذا l'intervalle عندنا f de a fois f de b est inférieur à 0. دونك واحدة بوزيتيف وواحدة نيجاتيف. اوكي، دونك إذا تحقق لنا هذا الشرط تسمى على بالنا بلي لو غراف تاعنا هذا لا فونكسيون تاعنا راهي جاست على محور فاصل، تسمى كاين سوليسيون اونتر 0 و 1. داكور، اسكو il y a une unicité de solution ولا il y a plusieurs de solutions. La deuxième condition تقول لنا لازم f' de x يكون différent de 0. شحال يقول يكون différent de 0 soit positif ou bien négatif. إذا كان positif c'est le cas، حب يقول راهي croissant. croissant. Si elle est négative elle est décroissant. d'accord. après كي نكملوا les deux conditions تاعنا هذوما يتحققوا لنا نروحوا les conditions تاع la méthode de point fixe. ok. bon الحاجة الأولى هي trouver la forme itérative. D'accord. Je حاب يقول une forme itérative. حاب يقول xn plus 1 égale g de xn. حاب يقول تتابعية. اوكي، شغل كيما e1 plus 1 égale par exemple f de e1 كيما كنا نديرو في الباك. اوكي صح. كي فيريفي لي كونديسيون. واش نهم لي كونديسيون؟ اول حاجة لازم مونطري كو g de x est converge. داكور. كيفاش نمونطري كالي كونفيرج؟ صح، باش تكون كونفيرج لازم تحققوا لي هاد لي دو كونديسيون اللي هي جي دو اي انكلو دون اي. واش حاب يقول؟ حاب يقول نيمبورت كال بوين من ا ل بي كي نرومبلاسيوها في لو جي دو اكس تكون انكلو بين ا و بي. اوكي، باغ اكزومبل زعما دوك نشوفوا ان اكزومبل. المهم لازم جي دو اكس تاعنا تكون محصوره بين ا و بي. حاب يقول ليماج محصوره بين ا و بي. حاب يقول باغ اكزومبل عندي ا 0 لو بي 1، جي دو اكس تاعي تكون محصوره بين 0 و 1، ما تفوتش 1. اوكي، نيمبورت كال ايماج، نيمبورت كال ايماج هنا لازم توجور لا فونكسيون ديالي ما تخرجليش من هدايا منا ومنا. اوكي، لازم تكون هنايا تطلع تهبط دبر راسها، لازم تكون هنايا في هاد الانترفال. المهم بون ما هادي ماشي هنايا اصلا، هادي سي اف دو اكس. هذا الجراف تاع اف دو اكس، هذا سي اف دو اكس. هاذي كيفاش درت جي دو اكس، هادي جي دو اكس. جي دو اكس تاعي لازم ما تفوتليش الواحد، ما تفوتش الواحد وما تكونش قل من الزيرو، لازم تكون محصوره بين 0 و 1. اوكي، كيلكو سوا اكس ابارتيان من 0 ل 1. شوفوا
كي نجي نشوفو هنا طلعت لي 1 نافيام، باك نمشي طلعت شويه، هنا طلعت باك ماكسيموم طلعت لي 8 نافيام، ما فاتليش الواحد. لو كان فات لي الواحد ما نقولوش الي كونتراكتونت. داكور. تسمى لا بروميير بون لا كونديسيون لازم تكون انكلو. داكور. ابري عندك لا كونديسيون لا كونتراكتونت لازم تكون كونتراكتونت. واش حاب يقول كونتراكتونت؟ حاب يقول جي بريم دو اكس ديالي كي نشتق الجي تاعي ونشتقها، لو ماكس تاعها اللي هو الكا يكون صغير على الواحد. اوكي، لازم يكون صغير على الواحد. دوك نشوفوا المثال كيفاش. المهم هاد لي دو كونديسيون هما اللي يقولوا لي لا كونفيرجونس دو جي دو اكس. داكور. لا ديريفابيليتي لازم تكون ديريفابل بيان سور et continue. G de x appartient de classe 1 à B. Ok, maintenant dérivable classe 1 et appartient à B. المهم حاب يقول G de x les images يكونوا inclus في AB. هذه وهذه سي كيف المهم presque كيف ماشي كيف المهم عندنا ان بون نكملو. قلنا le G de x تاعنا bon plutôt l'exemple تاعنا c'est f de x égale x3 plus x moins 1 égale à 0. D'accord. Bon, d'abord, on applique les deux conditions. عندنا f de 0. Voilà. f de 0 égale à moins 1. كنعوضو ب 0 égale à moins 1. Ou f de 1. 1 plus 1 moins 1. Bon, 1 plus 1 moins 1. Bon, là c'est 1. Donc, on a moins 1 fois 1 égale à moins 1, donc inférieur à 0. D'accord? Donc, la première condition, f de 0 fois f de 1 inférieur à 0. D'accord? Tu m'as dit au moins une solution entre 0 et 1. Donc, l'unicité de solution, f' de x تساوي نشتق هذه تعطيني 3x carré plus 1. x carré موجب fois 3 plus 1 plus 1 تسمى هذه موجبة تماما كيك سوا x appartient من 0 ل 1. بون من 0 ل 1 انا واش تهمني هي من 0 plus infini بوزيتيف سي لوجيك. نتمنى pour quelle valeur positive tous les positifs. اوكي صح. تسمى من 0 1 elle est positive. داكور. حاب يقول راهي كرواسون. اوكي f' de x elle est croissante quel que soit x appartient 0 1. تسمى عندنا une unique solution entre 0 et 1. d'accord. دوكا نلحقوا العفسه اللي تكون بون ان بو بروبليم مي نورمال. trouver la forme itérative. bon هنا chaque fois البروف يمد لك ان سين. كيفاش دير تي تجبد بون كاين بزاف هنا تقدر تجبد بزاف لي فورم تاع جي دو اكس ايكال اكس. اوكي هذه راهي تاع جي دو اكس ايكال اكس. بون دي اكس ايكال جي دو اكس تقدر تجبد بزاف منها. تقدر دني هادو منها تقعد لك اكس ايكال 1 موان اكس 3 مي بصح هادي لو كان ديرها ماش تخرج لك كونتراكتونت. داكوغ تما هذيك ما تساعدكش. بون انا واش درت دنيتهم عطاتني 1 موان اكس كوب. ابري زدت منها 8 اكس وزدت منها 8 اكس. اوكي après je divise par 9 je trouve x égale 1 moins x cube plus 8x sur 9. ok bon علاش زدت 8 علاش نقصت بون زدت 8 ونقصت 8 بون هادي ستون استوس باش نقص كيفاش نفهمك. زدت 8 هنايا وزدت 8 منا بالعاني باش تجيني 9 دو اكس هنا باش تكبر تجيني 9 دو اكس باش كي نقسمها باش كي نقسم من على 9 ولا 9 هذه تنقص لي وكي نديريفي شو كي ديريفي هذا كي ديريفي يهبط لك 3 لهنايا. اوكي كي يهبط لك 3 هنا تسمى حينقص يولي انتيير. تسمى واش دير هنا في لوكا يكون عندك لو مام عفسه تشبه لها توجور الاكس زيد كاش 5 اكس تي اكس با اكس هكذايا باش تضمن تكون كونتراكتونت. سينو لو بروف يمد لك لو سين. داكوغ سينو لو بروف يمد لك لو سين يقول لك كيفاش يقول لك يعطيك ان اكزو يقول لك باللي prouver que g de x est contractante x égale à g de x contractante
ابخي تبروفيها تكمل تخدم بها ليكزو ديالك. هذه هي داكور. المهم جي تروفي كو x ايغال 1 موان x كوب بلس 8x. اوكي هذه هي جي دو x تاعي. هاي جي دو x صح. نروح دوكا ندير جي بريم دو x. هنا لا كاتريم كونديسيون باش نبين الي كونتراكتونت. كي حسبت لو ديريفي جاتني 1 نافيام موان 3 x كاري بلس 8. داكور. ابخي كيفاش نبينو باللي كيفاش نبينو باللي اي انفيريور ا 1. داكور. كيفاش نبينو باللي انفيريور ا 1 نجو لهنايا نحطو لو x تاعنا. x تاعنا بين راس محصور بين 0 و 1. الاكس تاعي محصور بين 0 و 1. ابخي اكس كاري ندير كاري منا كاري منا. ابخي كي نضرب في الموات تقلب متراجحه وما كنزيد 8 نقسم على 9 تجيني لو جي دو اكس تاعي اي كومبري اونتر 8 نافيام اي 5 نافيام. اوكي واللي هو وهادوما سي انكلو دون هنايا كي ندير هكا هنا 1 و 0 تسمى هذا الانترفال راهو داخل الانترفال ديال 0 1. داكور. سي بور سا جاتني جي بريم دو اكس اي انفيريور ا 0 اي انفيريور ا 1 اي سوبيريور ا 0. داكور. داكور. ماتنون واش نزيدو نديرو ماتنون طيب. ماتنون maintenant عندنا لا troisième condition اللي هي dérivabilité. bon continu dérivable c'est une fonction usuelle. ok. après نروحو la condition de اللي هي g' de x supérieur à 0 quel que soit x appartient 0 1. ok. d'accord. احنا هذه عندنا g' de x est supérieur à 0 quel que soit x appartient de 0 1. عندنا g de 0. ok. g de 0 égale à 1 neuvième. ok. نروحو للجي. ok g de x تاعنا g de x تاعنا راهي سي صا. هذه g de x كنعوضوها باغ 0 تعطينا 1 neuvième. ok. تعطينا 1 neuvième وكي نومبلاسيوها باغ 1 شحال تعطينا 1 موان 1 يروح وهنا كنعوضو باغ 1 تعطينا 8 neuvième. داكور 8 neuvième. وحنايا نعرفو باللي جي دو اكس تاعنا جي بريم دو اكس تاعنا راهو بوزيتيف تسمى راهي متزايده. اوكي. الداله تاعي متزايده. اوكي تسمى هذه واش تضمن لي؟ تضمن لي معناتها ما حش تطلع وتهبط ولا ما تروح منا ولا تهبط لي هنايا ماك تعاود تولي معايا. بس كاباب زعما تلقى هنا زعما تعوضها بالزيرو تلقاها ان نافيام وتعوضها هنايا كي تجي تعوض في الان تلقاها 8 نافيام تدخل او سي بون ما خرجت ليش مازالها محصوره بين 0 و 1. مي كاباب تروح هكا تهبط تعاود تطلع الفوق هكذايا ماك تعاود تجيك لهنايا كابابل. اوكي. باش نحو هاد الوسواس واش نديرو؟ بون نديرو جي دو بريم دو اكس تسمى لازم جي بريم دو اكس تسمى مشتقه تاع جي دو اكس هذه واش تكون موجبه. واش حاب يقول تكون موجبه؟ حاب يقول راح تروح هكا مره واحده تسمى طالعه برك ماش تطلع وتهبط. اوكي. لو كان زعما جاتني جي بريم دو اكس تاعي ماشي سوبيريور ا 0 نلقاها باغ اكزومبل زعما طالعه هنايا ماك تعاود تهبط ماك تعاود تطلع هنايا نروح نشوف وين هبطت. اسكو هبطت لحقت تحت الزيرو تسمى جي لو جي دو اي تاعي الانترفال تاعي ني با انكلو اون 0 1. لازم نيمبورت كال جي دو اكس يكون محصور بين 0 1 0 1. اوكي. هنا جاني محصور بين 1 نافيام و 8 نافيام صح. كنعوضو جي باغ 0 تعطيني 1 نافيام كنعوضو جي باغ 1 تعطيني 8 نافيام. اوكي. و تانيك عندنا جي بريم دو اكس تاعي سوبيريور 0 تسمى تروح لي ديريكتومون الي كرواسون. اوكي. تسمى متزايده تسمى راه الكبير تاع الكبير اكبر حد عندها هي في هذا المجال هي 8 نافيام واصغر حد هو 1 نافيام وراهي من 1 نافيام ل 8 نافيام متزايده برك. اوكي. متزايده. داكور. تسمى هنايا راني بينت باللي جي تاع اي انكلو دون 0 1 صح. دوكا كي بينتها بينت لي دو كونديسيون تاوعي حب يقول x1 plus 1 égale j de x1 et converge. هنا نقدر نابليكي دوك سي بون كملت بروفيت دوكا نقدر نابليكي لا ميثود دو بوين فيكس. اوكي سي بون. واش ندير هنايا نروح نجيب لا فورمول تاعي نبدا نابليكي.
بون ما حبيتش ندير لي فالور، حبيت نوريها لكم بور كالكولاتريس كيفاش تجيكم سهله صح. بار كالكولاتريس. بون تبعوني طري بيان صح. بون عندي انايا بون نقدر نبدا من الزيرو، دوك خاصني ان بوين نبدا منه، سوا من الزيرو سوا من الان. اوكي لازم تخير لو بوين اللي قريب، مي انت ما على بالكش دونك حنا نخدموا بهم لي دو، انا حنا نخدم بهم لي دو، نخدم بالان وبالزيرو. نبداو باغ اكزومبل بالان، جي دو اكس تاعي واش يساوي لي؟ واحد ناقص وشنو؟ ناقص اكس 3 اكس او كوب. بون جي اكس تاعي سي 1 موان اكس كوب، تسمى 1 موان 1 à la puissance 3. Ok, plus 8 fois 1 sur 9. La première valeur égale à quoi? C'est 8 neuvième. Ok, 8 neuvième. C'est x1 égale à 8 sur 9. Donc le 8 sur 9 راح يترمبلاصا لهنايا باش نجبدو x2. x2 égale g2 x1. تسمى دوكا 8 sur 9 وهو اللي راح يولي x1. تسمى نجي لهنا، تبعوني مليحة، هنا تبدا لاستوس، تبعوني مليحة. Bon, 8 sur 9, c'est à peu près 0, virgule, à peu près 4,8. Voilà, 4,8. تبعوا طري بيان في هاد لاستيوس اللي حنمدها لكم دوكا، تعاونكم بزاف بزاف، ما تغلطوش. درناها 4 فوا، اوكي صح. تبعوني طري بيان. شحال خرجت لي؟ خرجت لي 0,82 x2 moins 0. دوكا ما نقعدش اشاك فوا نعوض بلا كالكيلاتريس. واش ندير؟ ندخل هنا ندير اسي، نهبط هنا ندير لا فورمول تاعي 1 موان، اوكي موان واش؟ تبعوا طري بيان هنا، موان انس à puissance 3, ok, plus 8 1 sur 9 ندير ايكال. دوك خلاص، دوك ما نزيدش كاع نكتب، دوك نقعد ندير غير ايكال. اوكي اكس 3 شحال؟ 0.78. اكس 4 ما ندير والو، نروح ندير هنا. شوف واش حاب يقول كي ندير له هنا ايكال، حاب يقول لو انس يولي هذا هو يترومبلاصا هنا بلا ما نعاود نكتب. ها هوب انس عطاني 0.75. زيد ندير ايكال لا ميم شوز، يعاود يطلعوا لي هو الفوق 0 اكس 5 ايكال 0.73. زيد ندير ايكال يعطيني x 6 égale 0,718. اوكي واش نزيد نديرو؟ نزيد ندير ايكال يعطيني x 7 qui égale 0,7 à peu près 7,08. نزيد ندير ايكال حتى نلحق لا بريسيزيون، يعطيني 0 x 8 يعطيني 0,701. لازم ندير له ايكال يعطيني 0,69 x 9 0,69. ندير له ايكال نزيد بون 69 هنايا اكس هنا كانت 7 هنا اكس 10 égale 0,692. اوكي ندير ايكال
يعطيني x11 égale 0,68 زيد ندير بون 68 9 زيد ندير لو égal سي بون نحبس x12 égale 0,687 اكسيتيرا اكسيتيرا حتى بون حتى تجيكم لا سوليسيون حتى لا بريسيزيون داكور بون لا بريسيزيون لا ديفيرونس اونتر هادي شحال راهي 2 فوا 10 بيسوس موان 3 اوكي تما باي بيان بريسيزي هنايا اوكي تما ما راناش بعاد على لا سوليسيون دوك نجبدو لا سوليسيون اناليتيكمون بون ماتنون قلت لكم باللي درنا بدينا بالان واش صرا واش راهو صاري واش كنا نديرو دوكا حنايا بون هذا هو لو اكس 1 كي نروحو نشوفو ليماج تاعو تسمى جي دو اكس 1 صح جي دو اكس 1 ها واش حيعطينا بون هاي لا فالور تاعو سي 8 sur 9 نروحو نسقطوها على y يقرا اكس نعاود نهبطو نجيب لو اكس 2 اوكي هاو لو اكس 2 اللي هو جانا 0 8 2 3 x1 8 sur 9 هاوليك x1 8 sur 9 صح ابخي نسقطو على المحور y x منصف الاول يعطيني لو x1 كي نجيب لو x1 نعاود نطلع لا فونكسيون ديالي نديرها اسقاط على لا فونكسيون تاعي نديرها اسقاط على y x ونعاود نهبط نجيب x 3 اللي هي 0.78 لا ميم شوز نقعد نطلع ونجيب حتى نلحق لا سوليسيون هذه اللي هي ابيبري 0.687 ابيبري اوكي لا ميم شوز كون نروحو منا ايماجيني نبداو من الزيرو واش يعطينا جي دو 0 النافيام نديرها اسقاط تعطيني اكس 1 ومن بعد نعاود نطلع الاكس 1 نحسب جي دو اكس 1 تعطيني باك ندير اسقاط على محور y على x تعطيني x2 باك نطلع جي دو x2 x3 وما تيك جي دو x3 تعطيني x4 وما جي دو x4 ليماج جي دو x4 نسقطها على y على x تعطيني x5 اكسيتيرا اكسيتيرا دوك نحسبو تاع الزيرو بصح هاد المره نحسبوها غير بالكالكولاتريس اوكي تما نخدمو بالكالكولاتريس صح قلنا عندنا جي دو 0 جي دو 0 ان نافيام تما بلا ما نقعدو نحسبو ان نافيام على بالنا شحال تما راه جبدنا اكس 1 دوك نحسبو اكس 2 بون سي بون عندنا اكس 1 بون اكس 0 égale à 0 x1 égale à 1 sur 9 x2 نروح نعوضو في لا فورميل كيفاش نعوضوها نديرو 1 موان واش عندنا حنايا لو 1 نافيام سي 0.11 هكاك ابري 0.11 111 à la puissance 3 ok plus 0,11 111 fois 8 le tout sur 9 ok شحال عرفنا 0,29 ok ونحطهم هنا كاع x3 x4 x5 نحبسو في x10 ولا x9 bon x6 x7 x8 x9 égale صح كما قلنا من قبيله نحطو اس اوكي كي درنا اس هنا رانا طلعنا الانس تسمى 0.209 راهي ولات انس كنديرو 1 moins le 1 à la puissance 3 ok après plus 8 fois 1 ok 8 fois 1 sur 9 دوك خلاص دوك ندير ايغال كي ندير ايغال يعطيني لو اكس 3 اللي هو 0.29
اوكي ندير ايكال واش يعطيني 0.35 اللي هي اكس 4 نزيد ندير ايكال يعطيني 0.435 اوكي نزيد ندير ايكال يعطيني لو اكس 6 اللي هو 0.489 نزيد ندير ايكال يعطيني 0.533 نزيد ندير ان ايكال يعطيني 0.568 نزيد ندير ايكال يعطيني 0.595 عايز نكملو دو ايتاب ولا 3 ايتاب نديرو اكس 10 ايكال اكس 11 ايكال كي نديرو هنا ايكال نجبدو له اكس 10 اللي هو 0.617 كي نديرو ان اوتر ايكال 0.633 نزيدو نكملو حتى نلحقو لا ميم بريسيزيون. شوف هو هنا جاتنا اكس 11 اكس 12 مدتنا لا فالور هنا اكس 11 شو رانا لاحقين اون باراليل اوكي تما هادي لو 1 كيعاد تقريبا هنا لو 1 كيعاد تقريبا لا سوليسيون ما درناش بزاف لي زيتاب بارابور اللي راح نديروهم كي بدينا من زيرو اوكي كي بدينا من زيرو باسكو بعيده كاين 0.68 وهنا كاين ابي بري سي 0 30 313 اوكي نزيدو نكملو نديرو ايكال غلط ما كي تغلطو ديرو غير هكا تعاود تولي هاديك جبدنا لو اكس 12 x 12 égale à 0,646. 646. Le x13 égale 0,655. 0,655. هاكا البيسي يخدم سي لا ميم ميثود يخدم بها البيسي برك هو رابيد علينا حنا ماشي كيما حنايا وتعطيلو الالغوريتم هو يخدم ديريكتومون x 14 0,662 شو x 15 x 16 ونحبسو. ايماجين توا هاد لي زيطاب كاع يتيك زعما سوا ديزون بروفي دوموندي منك بزاف 15 مره ونتايا تعاود طابي ça prend du temps 0,667 هاي بدات تافونسي بالعقل 671. المهم لو كان نكملوا واحد 20 ايطاب هكاك باش تلحق حتى لا ميم بريسيزيون اللي هاديه. المهم سي سا لا ميثود دو بوين فيكس. شتو لابليكاسيون تاعها شحال سهله بور لابليكاسيون سهله بزاف مي بور تروفي بون البروبليم عندنا فيها بروبليم واحد اللي كيفاش تلقى لا فورم ايتيراتيف جي دو اكس اوكي لازم تكون انتيليجون بون دوك هي لا ماجوريتي دي بروف يمدلك لو سين يقول لك بروفي كو هاد لا جي دو اكس اتيراتيف ابخي اخدم تسمى هنا ما عندكش بروبليم كاع يتيك مي اذا قال لك جبدها حيمد لك عفسه سهله حيمد لك هكا بولينوم ولا ماحش يمد لك اكسبونونسيال ولا اوكي ولا يمد لك لو سين اوكي هذا ما كان بون جوسبر تكونوا فهمتوا ان شاء الله اذا كفاني الوقت هاد لا سيمانز ندير لكم لا ميثود ولا سيكونت وبالك ندير لكم كاش اكزومبل لا زوج ديكوتومي و لا ميثود تاع نيوتن و ابخي نشوفوا لي زوتر شابيتر اسكو باسكو ما تقراوش كاع لي ميم شابيتر كاين اللي يقرا لي زانتيغرال كل واحد شي يقرا. المهم ديزولي راني مريت شويه تما درتها لكم هكاك برك ما كنتش راح ندير بون كوراج و زيرو باسكو لي بروف دوكا غير تدخلوا راح يعطيوكم ديريكتومون ما راحش يرحموكم كاع تما غير بروفيتو من الفاكونس هادوما سي افونسي في البروغرام. و لا ميثود نيميريك هذه سي فري سهله هي سهله ما فيهاش حاجه كبيره مي بصح شغل لو براتيك ليكزامان ماش يجيك ما تقول في راسك راح يجي حاجه واحده اخرى راح يجي عفسه طويله هو سهل بصح طويله تما ماحش يكفيك الوقت تما لازم لك لو براتيك باش ما تقعدش تماك تخمم تماك تروح تكتب اوكي بار اكزومبل كي تجي زعما البوين فيكس هنايا معايا كملت بروفيت كاع لي كونديسيون
تجي تابليكي هنا كاباب لابليكاسيون وكان ما تكونش انتيليجون زعما وتخدم كيما درت لك انا هنا دوكا كاباب سا برون دو طون كتر زعما تاكل واحد 10 مينوت ولا هذيك 10 مينوت كاباب تكمل بها اكزو تاع انتربولاسيون ولا اكزو تاع لانتيغراسيون ولا جو سي با راك معايا لازم شغل تربح لو طون راك معايا لازم توجور تعرف كيفاش تربح لو طون ديالك ما تزربش كاين فرق بين السرعه والتسرع نصحك تسرع وما تسرعش كيفاش تسرع وما تسرعش هو انك لازم تبراتيكي في الدار باسكو تماك في ليكزامان راح تروح شغل مابليكي اوكي تسمع على بالك ابيبي وراك الدور كي تشوف عفسه ايلوجيك ولا تفيق اوكي باغ اكزومبل كيفاش نفهمك شغل كي تخرج لك زعما بروف يقول لك روح بريفيلي هذه لي ايتيراتيف ابخي تلقى كونديسيون ماشي محقه عرف بلي راح هكاك غلط باسكو باش نبدها لك هكاك ماشي نبدل لك بياج ولا اوكي المهم ما نطولش عليكم تهلاو في روحكم وبون كوراج والسلام عليكم